السلام عليكم طلابنا الأعزاء، نكمل شرح الملزمة الخاصة بالتدريب الصيفي. وصلنا للشابتر الرابع، راح ناخذه أيضا الريسبيراتوري سيستم. هنا يعني بالملزمة شارح الأدوية اللي تستخدم لأمراض الجهاز التنفسي. أمراض الجهاز التنفسي هن هواي، أشهرهن الأسمة، الربو، والكرونيك أوبستراكتيف فولمينري ديزيز اللي هو نوع متطور من الانفلاميشن بالقصبة الهوائية، وأيضا عندنا الكف، القحة، وأيضا عندنا نزلة البرد والإنفلونزا. صراحة احنا اكو أمراض بالجهاز التنفسي كصيادلة ما يحق لنا نصرف العلاج إلها، يعني يجي المريض مصاب هاي الأمراض ما نعالجه، نسوي له ريفيرال، يعني إحالة للطبيب المختص، هو لازم يعالجه يتأكد من عنده. يعني مثلا الأسمة، الربو، هذا احنا ما يصير كصيادلة نعالج الأسمة أبدا، ولا نعطي اوفر ذا كاونتر تريتمنت، احنا كيفنا علاجات، نعطي موسع قصبات، نعطي انتبايوتيك، ما يحق لك. ايضا اذا كان مريض مصاب بالسي او بي دي ايضا ما يحق لك. هنا عندنا شغلات بسيطة، فرضا الكف، القحة، من حق للصيدلاني ان يعالج القحة، ولكن مو كل انواع القحة يعالجها. ايضا اكو حالات محددة يعالجها، اكو حالات لا يسوي لها ريفيرال. هسه راح شوية ادخلكم للمرحلة الرابعة، الكورس الاول للصيدلة السريرية، وراح ندخل مختبرات الصيدلة السريرية المرحلة الرابعة. هنا نشوف عندك هنا المرحلة الرابعة، هنا نشوف حتى العنوان كلينيكال فارماسي، مختبر يعني الخاص بال يعني الكف. تعريف الكف هو عبارة عن ريفلكس اكشن، هو فعل انعكاسي الهدف من عنده هو على مود ازالة شنو المواد الغريبة الموجودة عند وين بالمجرى التنفسي. اغلب انواع القحة تجينا هي عبارة عن فايرال انفكشن اللي سببها. انواع القحة الصراحة انت من يجيك البيشنت هنا يقول لك السلام عليكم وانا عندي قحة، شلون تعطيه العلاج؟ قبل تركض تجيب له شراب القحة وتعطيه له، لازم تسأله، تقول له يابا السلام عليكم، هل القحة يابسة لو بيها بلغم؟ يقول لك لا يابسة. اذا قال لك يابسة يعني هاي علاجها يختلف عن العلاج اللي على القحة اللي بيها بلغم. قال لك يابا بيها بلغم، تسأل انه بتقول له البلغم شنو لونه، ابيض لو اصفر لو يعني بيه خضار؟ اذا كان بيه خضار يعني هذا بكتيريال انفكشن، زين، واذا كان اصفر يعني هذا ايضا بكتيريال انفكشن، واذا كان يطلع وياه دم هذا يدل على وجود شنو، تقرح موجود عندك، احتمال عنده تدرن. فاذا كان اخضر وسخن المريض هذا سوي ريفيرال للطبيب، واذا كان يطلع بيه دم زين وجاي يضعف ويسخن بالليل ايضا نحيل المن للطبيب. فشوف هنا انت قبل لا تعطي علاج القحة تسأل المريض عنده قحة يابسة لو بيها بلغم، اذا سألت عن نوعها قالك بيها بلغم، ايش قد صايرها عندك؟ صاير اكثر من 3 اسابيع، ما قدرت تعالجها، تحول للطبيب، زين، تعالجه فرضا يرجع لك ورا اسبوع وما تحسن ايضا تحوله للطبيب. فشوف عندك انواع القحة، برودكتيف اللي هي القحة اللي بيها بلغم، productive cough expel secretions from the lower respiratory tract that is effretian could impair ventilation. يعني هذا البلغم يعني هي القحة البيشنت يقح ويطلع بيه بلغم، واذا بقى ما يطلع وما نعطي علاج راح يسوي لك شنو مشاكل ويعيق لك حتى التنفس ويقلل من قابلية الرئة على مقاومة الانفكشن. النون برودكتيف اللي القحة اليابسة ما يطلع عليه بلغم، زين، وهاي القحة طبعا اسبابها ما تكون فيرال انفكشن، بعض الاحيان تكون فرضا الرجي. التشستي نون برودكتيف هنا هاي مشتركة، لا هي يابسة ولا هي ببلغم، يقول لك القحة بصدري بس شنها بيها بلغم، هاي تميل انه تعامل وياها كأنما شنية بيها بلغم. Many patients say that they are not producing sputum بلغم and they say that they can feel it on their chest، حسب صدره من جوا، where there is congestion on the chest but no mucus producing، عنده احتقان بصدره بس ماكو مخاطر عفوا. and this should be treated as productive rather than non-productive. وين نحولها على البرودكتيف. هنا ايضا السؤال، هسه السؤال الاول سألنا المريض هل القحة يابسة لو بيه بلغم؟ يابسة،
واحد يقول لا بيها بلغم، واحد يقول لك يابسه وكانها بيها بلغم، تحولها كأنه ما بيها بلغم. السؤال الثاني سأل بيه المريض ايش قد صاير لها القحة. موست كاف اغلب القحة هي سيلف لما تقطي بباحتها and will be better within a few days، خلال يومين 3 ايام تروح without treatment. in general cough of longer than اذا كانت القحة يقول لك المريض صار اكثر من اسبوعين you should be referred to the doctor، نحاول علمه للطبيب. ايش قد صار هالقحة فوق اسبوعين روح للطبيب. نوع القحة whether the cough is dry or wet، يعني اذا القحة فوق اسبوعين صار لها متعالجة، اذا اقل اسبوعين تقدر تعالج تعطي تريتمنت من حقك يعني. وهنا نوع القحة whether the cough is dry or wet. if it is wet then we ask about the color of the sputum. اذا احنا بنسأل السؤال الاول قلنا له شنو القحة بيها بلغم لو يابسة، قال والله بيها بلغم. نسأل عن نوع البلغم. نون كولر غير ملونة، زين، البلغم يطلع ابيض، زين، يسمونه ميوكويد. ميوكويد clear and white is normally of little consequence and suggests that no infection is present. هذا يدل على انه القصب الهوائي ما بها التهاب، تقدر تريتمنت تطيله ماكو مشكلة. تطيد يعني هو الاكسبكتورانت المقشع. اذا كان لون البلغم اصفر او جرين or brown sputum normal indicate infection and require referral. اذا طلع من خلال هذا الحكي اذا مجرد ما اكو انفكشن اذا شو يحتاج انتبايوتيك، والانتبايوتيك ما يحق لك اذا شو تسوي ريفيرال. واضح؟ انت هنا تعرف حدودك، كل واحد يعرف حدوده، كل عالم كل ساينس كل علم الى ليميتيشن محددات، بس احنا بالعراق هنا ماكو ليميتيشن. الطبيب تلقى اختصاص جراحة عامة يتعدى حدوده ويعبر على اختصاص بالجراحة المجاري البولية. تلقى جراح يكتب أدوية باطنية، أخصائي يعني يتحول كأنه من أخصائي جراحة إلى أخصائي باطنية، والباطنية يتدخل بالجراحة، بالصيدلة يتدخل يشتغل كجراح، الصيدلاني وبعض الأحيان يشتغل كطبيب باطنية ويغير أدوية مال ضغط وسكر من يمه، ويشتغل طبيب باطنية ويعطي أنتبايوتيك من يمه، ويعالجون حتى النسائية والجاينوكولوجي. لا ما يصير، هذا هو اللي خلق شنو أنتبايوتيك ريزيستنت لأنتبايوتيك. إذا بهاي الحالة عرفتوا هسه تسأل المريض، تسأل المريض على القحة نوعها بيها بلغم ما بيها بلغم، ايش قد صار لها فوق اسبوعين، نسوي لها ريفيرال، جو اسبوعين نقدر نعالجها. البلغم مش يطلع عندك ابيض لو اصفر، البلغم يقول لك والله ابيض اوكي نعطيه اكسبكتورانت، لا والله البلغم بيه خضار او البلغم بيه يعني براون، هذا نسوي له ريفيرال. العلامات الاخرى نسأل المريض زين شو يصير عندك ويا القحة. اذا شو عندك انا associated symptom chronic cough with the hemoptysis، يعني شنو hemoptysis؟ يعني الدم يطلع وياه. associated with the chronic fever وسخونة، يعني قحة مزمنة ودم يطلع بيها وسخونة وفقدان الوزن وبالليل يتعرق، هاي علامات للتدرن، هذا نحوله لطبيب باطنية. patient with a suspected TB يعني tuberculosis نسوي له ريفيرال. زين recurrent night time cough تجي القحة بالليل سبيشالي خاصة بالأطفال with or without wheezing يعني هذا الصوت يطلع بصدره، احنا نسوي نويص شلون يعني مثل صوت ينوص داخل صدره، هذا يدل على وجود الربو، وهنا أيضا نسوي له ريفيرال. إذا الربو احنا ما نقدر نعالجه كصيادلة، نحاول نعمل أخصائي. زين خاصة اللي عندهم يعني فاميلي هيستوري، أمه أبوه أخوه عنده ربو، في احتمال هذا الطفل يطلع عنده ربو. زين night cough in children is fairly common associated with the cold. بعض الأحيان القحة تصير بالليل بالأطفال نتيجة شنو نزلة البرد. زين but in the absence of the cold symptom بس ما عنده أعراض الكولد، يعني شنو خشمه ما جاي يرشح ماكو سخونة، هذا يدل على وجود الربو. زين بهاي الحالة شو نسوي له؟ نسوي له ريفيرال للطبيب. إذا كانت القحة يطلع وياها فروثي سبيوتم بلغم وياه وغف، وايضا المريض عنده بريث لسنس يعني صعوبة بالتنفس، التنفس مالته يكون سريع خاصة من يتمدد. زين اذا هو قاعد اوكي بس من يتمدد لا يزداد القحة مالته ويصير بلغم وياه وغف وصعوبة بالتنفس، هذا يدل على وجود عجز القلب. تعرف انت القلب اذا صار به عجز تظل السوائل متجمعة وين؟ بالرئتين، فتنترس الرئتين ماي،
فمن يقح يطلع هذا الماي كله ويا من ويا البلغم. ايضا عندك علامات هاي القحة. شوف اذا كان عجز بالقلب بالجهة اليسرى يصير عندك هاي القحة وياها شنو فروث. وايضا بعض الاحيان اذا كان باليمين العجز شو يصير عندك سوالون انكل رجلين تورم. واضح. اكو حالة يسمونها ابر ايروي كاف سندروم، هذا يسمونها سابقا بوست نيزل دريب. شنو بوست نيزل؟ هذا يعتم جوب انفية، فالوساخة تنزل من جوب الانفية على البلعوم زين، او تنزل وين على القصبات الهوائية، يسمونه بوست نيزل دريب. هذا يسمونه راينوساينوسايتس. It is a common cause of the coughing القحة. يسوي عندك nasal discharge يعني المخاط ما يطلع من فتحات المنخر ولكن ينزل من وراء بالبلعوم وينزل وين على القصبة الهوائية. زين بيش تبرزت with the swallow mucus or frequently clearing of the throat more than usual. هنا دائما اشوف البلاعيم دائما تلتهب. ليش؟ لان هذا ينزل وساخة في انفكشن ينزل على البلاعيم ويصير عندك انفكشن. هذا يسوي له ريفيرا، لازم تشوف اخصائي ENT يعني بالجيوب الانفية. هنا chest pain shortness of breath SOB يسمونه shortness of breath wheezing noise وhooping قحة او سؤال تديكي. هذا يسوي له further investigation، هذا فحص كامل وندزه للطبيب مو قبل نعطيه تريتمنت. شوف ايش قد هنا انت مو شرط انت بياع بالصيدلية، انت يعني موجه للمريض، يعني هذا لك بيه اجر وثواب. يعني انت ذا فرضا فوق من اختصاصك وهذا المريض فرضا عنده قحة وصايلها بالسنة وانت تعطيه تريتمنت، متأكد ما راح يتحسن لان عنده اسمة ربو زين والربو بسيط فيتوقع هو قحة. فانت تقول له يابا ترى هذا اللي عندك ربو وتحتاج تروح لاخصائي يشيكك وينطيك علاج، وينطيك علاج مرلي. خاطر انا هم اشوف العلاجات وهم اعطيك فد عليهن ملاحظات. هذا انت سويته هنا من وجهت المريض وديته للطبيب وراح للطبيب وقال الطبيب ايه صحيح انت عندك ربو. هذا المريض راح يتعلق بالصيدلية ويتعلق بالصيدلاني، يقول لك هذا الصيدلاني نبهني وين ما كان راح من يقعد يسولفها، وبعد هذا حتى من يحتاج اي علاج راح يجيك مرلك للصيدلية. فانت من تكسب المريض مو تكسب بعض الاحيان رخص السعر، هذا مو فد كسب. ليش؟ يعني انت من تنزل اسعار مال الصيدلية راح تضر بقية الصيادلة، وهذا يدخل ضمن حرمة بالاسلام. لان شنو اقول لا ضرر ولا ضرار، لازم انت ما تضر الاخرين. واضح؟ فانت من تكسب الزمان مو عن طريق رخص الاسعار، تكسب الزمان عن طريق زيادة ثقة المريض بيك، وهاي تجي منين؟ من العلمية مالتك. انت اذا عندك علمية تكسب المريض، اما انت اذا ما عندك علمية فما راح تكسب المريض، صعبة جدا. تحتاج صبر، تحتاج انفورميشن. الانفورميشن يمتى تكسبها اثناء وجودك بالكلية، تكسبها اثناء التدريب الصيفي، اما انت ورا التخرج عود تطور نفسك مستحيل. فشوف هنا عندك حالة مرضية يسمونها الكروب. الكروب هو عبارة عن التهاب فيروسي يصير بالحنجرة. فش يصير عندك القحة، تقول البيشنت كأنما حاط له بطل فارغ ويقح بيه، احنا نسميه الكروب الحريشي، احنا ماشي عندنا بالعرب نسميه الحريشي طبعا. وهذا كلش خطر ما تقدر تتمت ولا تحول للطبيب حتى ما تسوي له دخولية. كافينج during the recombinant وانت تقحها بس تنمطل على فراش تضل تقح، وعندك حرقة بالمعدة. شوف عندك حرقة بالمعدة وانت مطل تقح، هذا يدل على انه عندك gastroesophageal reflux disease. هذا جاي الحامض يرجع من المريء ويتسلل ويدخل وين للقصبة الهوائية ويحرق لك نهاية القصبة الهوائية من فوق ويصير عندك قحة. هذا يحتاج لها شنو؟ انتي اسيد. السموكينج ايضا، البيشنت اللي عنده سموكينج مور برون تو كرونيك ريكرنت كاف، كل ساعة يصير عنده قحة، وبالتالي حد ما تتطور يصير عندك انفسايما او يصير عندك برونكايتس. انفسايما يعني شو اسمها الحويصلات الهوائية تنفتح واحدة على الثانية، وبالتالي يصير حويصلات هيك يعني شلون شلة كبيرة وما جاي تشتغل زين. دائما يصير عندهم هالسموكينج برودكتيف كاف. طبعا اهم خطوة بالسموكينج يقل لازم التدخين، ونعطي اسمه الاكسبكتورانت، ونعطي ايضا ادوية مقمصة على القصبات الهوائية. بالنسبة للميديكيشن طلابنا الاعزاء، انت بعد ما اكو ادوية ايضا. يعني جاك مريض وقال لك يابا انا عندي قحة يابسة، سألتك والله صار لي شهرين
زين استخدمت ادويه؟ نعم. رحت اخذت ادويه، رحت للطبيب وما تحسنت. هنا راح نسأل على الهيستوري. تاخذ ادويه؟ نعم. اكو عندك علاج للضغط؟ نعم. شنو علاجك؟ قال لك الاي سي انهبيتر، ليزينوبريل، انالبريل. هذني الادويه يسوي لك شنو؟ دراي كف. ليش؟ لان ذني يقللا من الديجريديشن مال البراديكينين. تعرف هذا الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم بشغله انه يسوي ديجريديشن مادة البراديكينين، وهاي البراديكينين من توقف هذا الانزيم، وبالتالي مادة البراديكينين تتجمع عندك. من تتجمع عندك على جدران القصبة الهوائية يسوي لك دراي كف وبرونكوسبازم، يعني شنو؟ تضيق القصبة الهوائية خاصة النساء. فتريتمنت تايم سكيل طبعا هنا تعطي البيشنت تعطيه علاج وتقول له انتظرني استخدم العلاج ولمدة اسبوع، اذا ما تحسنت هنا اما تمر لي او تروح للطبيب يتشيكك. هنا بالنسبة للميديكيشن، طبعا الميديكيشن اكو تريتمنت علاج ميديكيشن واكو نون دراج ميجر اللي هو ديمولسنت. الديمولسنت يعني المواد المطرية والمرطبة للبلعوم. تستخدم هاي النوعين، هي البرودكتيف والبرودكتيف كف. اللي هي فرضا شنو احنا نقول للبيشنت تستخدم يشرب سوائل هواي، خاصة بالشتاء يشرب سوائل دافية. عندنا زيكف لوزنج، هذا حب الزيكف يعني فد مادة تحتوي على المواد اللي يسوي لك ترطيب القصبة الهوائية. زين اكو حب موجود احنا عندنا ايضا بيليدوكاين، هذا يقلل لك من احتقان البلعوم. نون بريسكرايبد ميديكيشن، هنا الادوية اللي تنطيها انت من حق لك تعطيها بدون وصفة طبية. طبعا هنا لازم ننتبه، اكو ادوية فرضا للقحة اليابسة وادوية للقحة اللي بيها بلغم. ما يحق لك تعطي ادوية القحة اليابسة الادوية اللي بيها قحة اللي بيها بلغم. فرضا بيش جاكو عندك قحة وبيها بلغم وعطيته انت فرضا شراب بكوداين، هذا راح يقلل لك القحة وبالتالي يبقى البلغم نايم بالقصبة الهوائية وتلتم البكتيريا ويسوي لك مشكلة. وكذلك فرضا بيش عندك قحة يابسة ومهروش هرش يقح وتعطيه انت شنو؟ اكسبكتورانت، والاكسبكتورانت بلغم شو يسوي؟ هو يزيد القحة على ما يطلع البلغم. زين هذا راح يزيد لك القحة وبالتالي يزيد المشكلة. اذا لازم تعطي العلاج المناسب للحالة المرضية المناسبة. فعندك هنا القحة اليابسة نعطيها علاج يسمونه انتيتوسيف، مضاد للسعال، انتيتوسيف مضاد للسعال. هذني المستحضرات، هذني الشرابات الموجودات عندنا بالصيدلية هن التوسيرام يحتوي على الكوداين، والسيمو ايضا يحتوي على الكوداين، والسيدلار يحتوي عليه مع الدكستروميثورفان. ذني الطلاب قبل لا ابدي اشرح عنهن، ذني الادوية لا تعطى الا بوصفة طبية حديثة وبتاريخ اليوم. ليش؟ لان هاي الادوية تسوي ديبندنس يعني ادمان وتعود، واكثر الادكتية اللي هم متعودين على الادمان يستخدمون هاي الشرابات ويجوك بحجج واهية. امي بيها قحة يابسة، انا بيها قحة ما تحسنت، يعرفون هم شلون قشمروك يعني. يقول لك والله بيها قحة وصار اسبوعين ما تحسنت والقحة يابسة وتجيني بس بالليل، راسا انت يجي بالك على السيمو او الكوداين او التوسيرام وتطيله. لا ما يصير. قل له انت قحتك يابسة، اذا شلون اذا انت تعرفه اصلا ادكت مدمن شو تقول له؟ قل له والله ما عندنا هذا الشراب. قل له انت شو تريد تستخدم شراب؟ راسا هو يقول لك اريد هذا الشراب اسمه سيمو. زين قل له لا هذا ما عندنا شراب اصلا ما متوفر، احنا ما موفرينه بالصيدليه. او روح للطبيب، لا تخلي تتناقش وياه. اما اذا كان لا صحيح انه هو صحيح عنده قحه يابسه وما جاي يتحسن، لا هذا يحتاج الى تريتمنت وماكو مشكله به. وبس يفضل تلافي الاشكالات والامن الاقتصادي. هاي الادويه ما ننطيها ابدا، حتى او تي سي ما ننطيها. زين يجيب لك الباكيت مالتها يقول لك كذا، ما تعطي افضل الا بوصفه طبيه. بقيه التريتمنت اللي ما بيهن ذن الكوداين فالكودين ديكستروميثورفان ايضا سيدلار بيها مجال تعطيه، سيدلار بيه مجال هذا ديكستروميثورفان، بس المستحضرات اللي بيها كوداين فالكودين لا تعطيه. فشوف انت عندك الكوداين بسايد افكت هو يسوي لك كونستيبيشن امساك واضح بهاي دوز، وكذلك يسوي ريسبيراتوري ديبريشن، يعني الاشخاص اللي عندهم ربو او عندهم سي او بي دي احتمال يوقف التنفس مالته ويسوي لك ريسبيراتوري فيلر ويموت لك المريض. ايضا الكوداين لا يستعمل بالاطفال
اشخاص دون 18 سنه. كوداين يسوي لك ابيوز، يعني سوء استعمال، وبالتالي شنو عندك يصير عندك شنو ديبندنس، يظل المريض ما يقدر يمشي الا بوجود الكوداين. طبعا الكوداين استعمالاته مو فقط للقحه، ايضا يستخدم كمسكن الم، موجود بكوكودامول حب. عندك الدكستروميثورفان سيلولار، هذا يقول ما بي سيديتنج افكت، يعني والسايد افكت مالته قريب وذاك ما يسوي كونستيبيشن، نقدر ننطيه ماكو مشكله، موجود عندنا بشكل تابل في القرض هسه حاليا موجود بشكل عندي بشكل سيراب. الدايفنهيدرامين الارمين ايضا نقدر نستخدمه كانتي هستامين، ايضا نستخدمه انتي توسف، بس يسوي سيديشن، دوخه كلش قويه. وايضا الالرمين هذا دايفنهيدرامين لا نستعمل الاشخاص اللي عندهم تضخم بالبروستات لان يضيق مجرى البول، وايضا ما نستخدم الاشخاص اللي عندهم جلوكوما لانه ايش يسوي لك ياثر لك على توسع حدقه العين، وبالتالي يزيد لك من الانترا اوكولار بريشر الضغط. عندك ايضا يسوي لك عطش شديد دايفنهيدرامين، وحتى يسوي لك كونستيبيشن. الفالكودين هذا ما موجود هسه حاليا عندنا، موجود بالدول الغربيه، بس الفالكودين هو من مشتقات الكوداين، نفس التاثيرات ونفس السايد افكت مالته. هنا عندك الاكسبكتورانت، هاي الادويه شو تسوي؟ هاي الادويه تزيد من القحه، تخليك القح زايد على مطلع البلغم. شو تسوي هاي؟ تقطع البلغم، شنو هو؟ عباره عن مخاط يلزق على بطانه القصبه الهوائيه ويكون بشكل خيوط طوال. شو يسوي هذا الاكسبكتورانت؟ يقطع هاي الخيوط، يقصرها ويلينها، والتالي شو يسوي؟ ايضا يزيد ومنقح ويزيد لك القحه، زين راح تطلع انت البلغم للخارج. اول واحد يجلسيل اجواكليت، اجوافنسين، وهذا موجود بهواي من الشرابات، حتى موجود عندك بشرابات التوسيليت، الساملين، وغيرها من الاكسبكتورنت. الدوز مالته موجود هذا. عندك البروموكسين السلفودين، طبعا هذا ميوكوليتيك، يستخدم للريسبيراتوري ديس اوردر اسوشيتد وذ برودكتيف قحه، وهذا اسمه سلفودين، والدوز مالته 16 ملغ 3 مرات باليوم. هو احنا حاليا نعطيه ملعقه طعام 3 مرات باليوم. طبعا السلفودين ايضا الاستخدام اخر هو شو يسوي؟ الجماعه اللي عندهم السيمن الحيامن مالتهم ما تتحرك بسهوله، لان الميوكس الموجود بيه او الميديا العايشه بيه يكون ثيك، فشو يسوي؟ يقلل من هذا الثيكنس مال الميديا العايشه بيه السبيرم، ويخليها تتحرك اكثر من اللازم، زين، وبالتالي يزيد من الفيرتيليتي. يعني هو بروتش فد بحث جديد يستخدموه الاطباء سابقا وحاليا ايضا يستخدموه. طبعا اذا كانت هي هاي المشكله، اذا ما كانت المشكله انه فرضا هواي مشاكل، اولا قله انتاج الحيامن سبب من اسباب الانفيرتيليتي، العقوم، ايضا ان الحيامن تكون مشوهه، تكون غير فعاله ميته، زين، نتيجه قله الميتوكوندريا الموجود بها، هواي مشاكل هنا. الله ما يريد يخلي يصير عنده خلفه سبحانه وتعالى، بعد هاي اسباب السماء. additional constituent طبعا هنا مواد اخرى، يعني هسه من تجي فرضا للساملين، هسه الطلاب الاعزاء اطلع لكم الساملين شو المكونات اللي بيه. الطلاب الاعزاء فرضا عندك هنا الساملين، هذا الساملين هو عنوانه اكسبكتورانت، علاج اللي يعني يطلع البلغم. شوف المكونات مالته، دايفنهيدرامين على مود يقلل لك من الالرجي. دائما الجماعه اللي فرضا عندهم تحسس بالقصبات يصير عندهم قحه بها بلغم، شخص المدخن يصير يطلع عنده بلغم هواي واضح، واحد عنده حساسيه اسمى ايضا عنده بلغم. فشوف الدايفنهيدرامين يقلل لك من الالرجي اللي يصير عندك بالقصبه الهوائيه. وعندك هنا الصوديوم ستريت هذا شوف ايش قد بادفانتج يحطونه هنا بالفارمس. فالصوديوم ستريت اولا الكنترول بي اتش، يحافظ على البي اتش مال السوليوشن، وايضا بافرنج ايجنت، وايضا هنا سيكوسترنج ايجنت، ودايوريتيك، واكسبكتورانت، ومقشع، زين. وحتى هو عنده انتي كواجولانت، تاثير يعني يقلل من عوامل التخثر. شوف هواي بيه فوائد الصوديوم ستريت. المنثول، هذا المنثول شايف اول وحده يعطيك في الطعم طيب، الماء للشراب مستساغ، وايضا المنثول عنده انتي بكتيريال وانتي فنجال وانتي فايرال افكت، وايضا عنده برونكو دايليتر افكت، هذا اخذتوه بالعقاقير
نستخلصها من نبات المنثبة باريتا سلانيسي. أذكركم شوية بالعقاقير. فشوف العلوم كلها مندمجة عندك هنا، سواء كيمياء صيدلانية، صيدلانيات وعقاقير ونباتات طبية وصيدلة سريرية وفارماكولوجي، كل الموجودات عندك بهذا مكونات هذا الشراب. فشوف هنا عندك هنا additive constituent بعض الأحيان يضيفون. هسه هذا عندك هنا عندك السمباثومايميتيك أو الثايوفيلين. هسه راح أراويكم أيضا شراب آخر هو أيضا اكسبكتورانت طارد البلغم وبرونكو دايليتر موسع القصب الهوائي، يا هو الأكسدين يا بشنو البي بجليسيريل جواكوليت اللي هو شنو اكسبكتورانت مادة مقشعة. وعندك الثايوفيلين. الثايوفيلين شنو؟ الثايوفيلين هو برونكو دايليتر، برونكو دايليتر موسع القصب الهوائي. إذا يفيدني الأشخاص اللي عندهم قحة وعندهم ضيق نفس، واضح؟ دائما يصفوا الأطباء الأشخاص اللي عندهم ربو أو COPD، والأشخاص اللي عندهم أيضا عندك ألرجيك برونكايتس التهاب القصبة الهوائية. بعض الأحيان يخلون شنو ويا سمباثومايميتيك. بعض الأحيان يضيفون هسه قلنا نضيف فرضا ثايوفيلين موسع القصبة الهوائية. أنتي ألرجيك فرضا عندك هذا شراب التوسيليت، أيضا هذا شراب نعطيه للأطفال اللي عندهم قحة بيها بلغم. شوف مكوناته: بيجليسيريل جواكوليت مادة طارد البلغم، وكلورامفينرامين هو أنتي ألرجيك يعني أنتي هستامين، والفينولفرين. طبعا الكلورامفينرامين يشتغل على ريسبتور H1 ريسبتور زين. والفينولفرين هو شنو؟ ألفا 1 أجونست، ألفا 1 أجونست. وشنو ألفا 1 أجونست؟ هذا موجود بالبلد فيزول زين. تعرف انت بالنشلة والإنفلونزا الأوعية الدموية تتوسع وتظل ترشح سوائل، تنشل من الأنف موجود بالأوعية الدموية مع القصبة الهوائية، تنزل سوائل، يصير عندك بلغم بالجيوب الأنفية، يصير عندك مخاط. فبهاي الحالة شو يسوي الفينولفرين؟ يروح على الألفا وريسبتور موجود بالأوعية الدموية، يسوي له اكتيفيشن، بالتالي نسميه سمباثو مايمتيك، يعني يشتغل نفس شغل يا هو الأدرينالين العفو نفس النور ابنفرين ينفرز من النهايات العصبية، وبالتالي يقلص لك الأوعية الدموية ويقلل من الكونجسشن من الاحتقان. شوف فيضيفون سمباثو مايمتيك هنا لبعض الشرابات. فشوف انت بعض الأحيان يضيفون ثايفولين زين، خاصة اللي عندهم شورتنس اوف بريث، ويضيفون سمباثو مايمتيك سيدوفيدرين فينولفرين على مود يقلص لك الأوعية الدموية ويسوي عندك يقللك من الاحتقان النازل كونجسشن. طبعا بس هنا عندنا المشكلة انه الأدوية اللي تحتوي على الفينولفرين خطرة. ليش؟ لأنه أول وحدة راح يقلص لك الأوعية الدموية، لأنه يصير سيستميك أبزوربشن، امتصاص الجسم كله يمتصه، وبالتالي شو يسوي لك؟ يقلص لك الأوعية الدموية ويرفع لك الضغط. لا يقدر نستخدمه بالأشخاص اللي عندهم هايبرتنشن أو عندهم أنجينا ذبحة صدرية أو مايوكارديال انفاركشن أو ديابيتس ميليتس داء السكر. يقولون إنه هذين الأدوية سمباثومايمتيك اللي هي ألفا 1 أجونست ترفع من السكر. شنو الميكانيزم؟ هاي عليكم تدورون على الميكانيزم شلون الألفا 1 ريسبتور أجونست يرفع لي السكر. هاي مهمة جدا. طبعا هنا سيداتيف انتهستامين دايفينهيدرامين بعض الأحيان يضيفونها، تعتبر أيضا ويا الأكسبكتورانت يعني يقلل شنو من الألرجي. هنا شغلات قلنا لكم عليها شنو الأدوية اللي تستخدم. طبعا هنا احنا وين عبرنا هسه؟ هذا الأدوية عبرنا على آخر شيء انه يمتى ما نستخدم الOTC. هنا الأطفال دون 6 سنوات ما نعطيهم المستحضرات اللي تحتوي على هاي المكونات اللي هي الألرمين ومشتقاته والدوكستروميثارفان والكوداين والفينولفرين والزالميتازولين. هذا لا يستعمل الأشخاص اللي أطفال اللي أعمارهم جوا 6 سنوات. طلابنا الأعزاء هسه نرجع على ملزمتنا مال سمر تريننج ونروح علما لأدوية القحة، وراح نشوفهن هنا.
هاي أدوية القحة. طبعا أدوية الأو تي سي لا تعطى المستحضرات اللي تحتوي على هاي المكونات، لا تعطى الأطفال دون 6 سنوات، اللي هي قلنا الألرمين ومشتقاته، الدكستروميثالفان والفينولفرين، لأنه لا تستعمل الأطفال دون 6 سنوات. زين، هنا عندكم السمباثومايمتيك، بعض الأحيان السيدو إفدرين، قلنا بعض المستحضرات فرضا تحتوي عليه من على السيدو إفدرين. فرضا عندك حب الأكتيفيد أو شراب الأكتيفيد، هذا الأكتيفيد يحتوي عليه من هسه راح نشوفه شنو شراب الأكتيفيد. طلاب، هذا الأكتيفيد مكونات ترايبرولودين، هذا أنتي هيستامين، وسيدو إفدرين، هذا ديكونجستنت مضاد للاحتقان، موجود بشكل تابلت وموجود بشكل شنو، موجود بشكل سيراب. يقول هذا شبيه، يقول هذا لا يستعمل الأشخاص اللي عندهم شنو هذا سمباثا، لا يستعمل الأشخاص اللي عندهم مشاكل بالقلب، أو عندهم انجينا ذبحة صدرية سابقة، أو عندهم داء السكر. ليش؟ لأنه شنو يسوي؟ أصلا ميكانيكته شنو؟ نيزل ديكونجستنت work by constricting، يضيق الأوعية الدموية، موجود بالميوكوزا. سمباثومايمتيك كان كوز ستيميوليشن، طبعا هنا عن طريق تأثيره على الألفا ريسبتور، وبالتالي يمكن يأثر على القلب، يزيد ضربات القلب، يمكن يرفع لك الضغط، يمكن أن يسوي لك خربطة بمستوى السكر. زين، هاي لازم تعرفون شلون يخربط مستوى السكر، هاي مهمة جدا. هنا أيضا كاف سبرنسنت، يعني قلت كاف سبرنسنت أخذناها، هي الأدوية اللي تستخدم كعلاج للقحة اليابسة، هي الكوداين فالكودين دكستروميثارفان. الدكستروميثارفان هو أقل واحد يسوي سيديشن، وأقل واحد يسوي ديبندنس، وبالتالي نقدر ننطيه ماكو مشكلة. لأن المستحضرات الثانية كوداين البين كوداين فالكودين، لا هذا نحتاج المن إلى وصفة طبية، ولا يفضل استعماله دون 18 سنة، يمكن يسوي لك كونستيبيشن، امساك. لا يفضل استعمال الاشخاص اللي عندهم قحة وعندهم ربو او سي او بي دي، احتمال يخنق المريض. زين، وايضا يمكن ان البيشنت يتعود عليه ويسوي عندك ادمان. ديكستروميثارفان ماكو مشكله بيه، نقدر نعطيه، وهو اقل واحد يسوي خطوره الادمان. سيداتيف انتي هيستامين، هذا ايضا نقدر نستخدمه كادويه لعلاج القحة اليابسه. الاكسبكتورنت، قلنا هاي تسوي توسع القصبة الهوائية، العفو هي شو تقطع المخاط، وبالتالي وتزيد القحة وطلع الأكل بلغم. طبعا هنا مثال عليها هي جليسيريد جواكوليت والجوافنسين. جليسيريد جواكوليت يسمونه بعض الأحيان جوافنسين، وأيضا عندك البروماكزين السلفودين. السلفودين آمن بالمرأة الحامل، ما عندنا مشكلة، نقدر نعطيه المرأة الحامل عادي، ما مشكلة بيه. اللوزين دني نقدر نعطيهن أيضا للأشخاص اللي عندهم قحة، يرطب البلعوم. مثال عليها الحب الكانديس، اللي هو هذا الحب المص احنا نسميه، اللي هو بالنعناع ويجي بالبرتقال. زين، ذني كلهن يحتوي على مستوى سكر عالي، يعني الشخص اللي عنده قحة وعنده سكر يساعدن السكر مالته. واضح؟ اكو حب مص موجود بالصيدلية بس ما يساعد السكر، هذا دورون عليه، هذا ايضا واجب عليكم. شنو هذا الحب اللي نستخدمه كمرطب للبلعوم وما يساعد السكر، شو اسمه هذا؟ تشوفون المكونات مالته. هنا ايضا بالبريجننت وومن، طبعا هنا نقدر نعطي هاي المولسنت البريجننت وومن، ماكو مشكله بيها. وكل قحه اللي بيها بلغم نقدر نعطيها شراب السلفودين، ماكو مشكله بيه. بالنسبه للمراه وعندها قحه يابسه، ايش نعطيها كعلاج للقحة اليابسة؟ علاج القحة اليابسة شنو هذا؟ واجب عليكم تدورونه شوفون شنو استخدامه. طبعا هنا اورال ادمنسترد نيزل ديكونجستنت، مثل احنا نيزل ديكونجستنت احتقان الانف، فالادويه تستخدم اليه يسمونها نيزل ديكونجستنت. موجودش عندنا قطرات اللي تحتوي على زالاميتازولين مشتقات السيدو افيدرين وغيرها، فقطرات تخلي ماكو مشكله بيه. ولكن بعض الاحيان موجود على شكل تابلت، يعني بلع، بالتالي يصير عندك سيستميك افكت سواء كان شراب او حب. هنا هاي شبيهن نسمي سيدو افيدرين، وايضا قلنا عليهن خطرات ذني، يصعد لك الضغط ويصعد لك السكر، ويأثرن لك على حتى على تضخم البروستات. طلابنا الاعزاء، بالنسبه لي الموضوع احد مواضيع امراض الجهاز التنفسي القحة خلص تقريبا. بقت المواضيع الثانيه اللي هي الاسمى والسي او بي دي. هاي انت مو من حقك كصيدلي تصل في العلاج، وانما فقط تعطي العلاج وتسوي ادفايس للبيشنت. البيشنت ما يعرف يستخدم جهاز البخاخ، ما يعرف يستخدم جهاز التربيهيلر، ما يعرف يستخدم ادويه الاستخدام المنتظم لادويه الربو،
هذا انت واجبك. اما انت كواجبك كصيدلي وتصرف من يمك وتشخص من يمك تقول له عندك اسمه، هذا مو منطقي، لازم انت تدزه للطبيب. وهاي طبعا مسؤوليه قانونيه وحتى مسؤوليه عشائريه، يعني يقدر يفرونها عليه. يقول لك المريض عنده ربو وعنده قحه وانت انطيته هذا الشراب وكتله، خاصه الشرابات اللي بيها كوداين احتمال يصير ريسبيراتوري فيلير. فشوف شو الموضوع كلش خطر. شلون بيشد عنده سي او بي دي ودراي كف وتيته انت فرضا $6 اختنق، لا هذا ما يصير تطيله، تخوف الشغله. يعني صدق تخوف، يعني من الناحيه القانونيه حتى من يحيلك المحكمه ويقول لك انت صيدلي ايش عجبك تخطا هذا الخطا. هاي واحد، وثاني مو من حقك من يحاولونك بعد اللجنه الطبيه يفحصون ويقول ليش انت سرفت هذا، مو من حقك، فيصير عندك مشكله وانت بغنى عنها على مود تشنفلس ما يسوون. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.